ابن خالي وهو شاب جميل لسه متخرج من كلية لا تصنف سامحني إنها تبقى من كليات القمة، يمكن لأن خريجينها كتير شوية. المهم قعدت معاه وقلت له أنت لو اجتهدت واهتميت واديت أمانة لشغلك ربنا هيكرمك وتتفوق فيه، وأنا شايفك ذكي وشايفك نبيه. بعد يومين ثلاثة اكتشفت بيه بعت رسالة على الواتساب بلينك الحلقة من دروس أونلاين للأستاذ أحمد أبو زيد، اللي بحبه على فكرة بالمناسبة وكنت من المشاهدين، ويعني يرجع له الفضل في إن أنا اتعلمت من عنده كورس فوتوشوب و... ويمكن اللي اتعلمته في الفوتوشوب عنده كان نواه اللي اتعلمته بعد كده في المونتاج، لان الفوتوشوب والمونتاج الاثنين بيتشابهوا مع بعض في حته اللايرز واشياء من هذا القبيل. نهايته عشان ما اطولش عليك، شفت الحلقه عنوانها بصراحه استفزني شويه لانه ضد كل شيء انا اتعلمته. عنوان الحلقه كان بيقول ايه؟ ان النجاح مش كله اجتهاد، او الاجتهاد لا يؤدي للنجاح. انا مستفز جدا. فتحت الحلقه بصراحه استفزتني اكتر، ما عجبنيش كلامها، ما عجبنيش موضوعها، لدرجه ان انا فكرت هعمل حلقه ارد عليها. اول حاجه الحلقه كانت بتقول ان النجاح اللي هو يقصده هو النجاح المادي تحديدا، الفلوس مثلا. ماشي، انا مش معترض، انا هرد على النجاح المادي وهرد على غيره. الاستاذ احمد اشار ان اول مشكله عندك ان مش كلنا بناخد نفس الموارد. يعني حضرتك مثلا تتولد لاب مسطور، غيرك لاب مليونير، غيرك لاب ملياردير. الله، طب واحنا كلنا هنتعامل نفس المعامله او هيبقى نجاحنا في الحياه بنفس السهوله؟ اكيد في اختلافات. تاني نقطة قالها انه استشهد كمان بالمقولة اللي سميح ساويرس اللي قال، وهو راجل ملياردير بقى يعني هنفهم في الفلوس احسن منه، قال ان النجاح 60% منه توفيق بقى من ربنا، حظ، قال لك كده سميها اللي انت عايز تسميه، وال 40% التانيين بقى الاجتهاد والمثابرة والاصرار والعمل يا نهار ابيض. تالت حاجة الاستاذ احمد استخدمها عشان يأيد وجهة نظره، قال لك دلوقتي حالا لو كان بقى الاجتهاد بقدر التعب لبات البعير على سرير من ذهب. يعني دلوقتي حالا ما الراجل كان الناس بتاع الشهاده دوت بيتعب اكتر من الدكتور اللي ما بياخدش اكتر منه. وقال كمان في حاجه اسمها تاثير ماسيو. ايه تاثير ماسيو ده كمان؟ قال لك من له يعطى فيزداد. يعني ايه؟ ودي على فكره انا سمعت ليها شخص خليجي جميل كده، كان راجل كبير في السن، كان يقول لك الفلوس ما تاتي للي ما عنده فلوس، عندك فلوس تاتيك فلوس يكون عندك فلوس اكتر. فيقول لك كده اللي معاه ربنا يديله اكتر فيبقى معاه اكتر واكتر، طب واللي معهوش ما لا ده بقى ايه؟ ما ربنا ما يديلوش. قانون يبدو في ظاهره ان هو يعني متعب جدا. رقم اخر نقطه مثلا بيتكلم عنها الاستاذ احمد، فكره تورك سمارت ولا تورك هارد. يعني قال لك انت ممكن تبقى بتشتغل وتتعب مجهود ولكن بطريقه مش صح، فينتج عنها ايه؟ ان انت يعني ما تتوفقش، سامحني. لكن اللي بيورك سمارت بقى دوت باقل مجهود بيعمل احسن شغل في الدنيا. وهذه اهم النقاط اللي طرحها الاستاذ احمد. ولكن انا عندي خبر كويس ليك لو انت كنت شايف الاجتهاد مهم زي حالاتي، ان في رد على كل هذه النقاط. اول حاجه، الحياه ادتنا في بدايه حياتنا عطايا مختلفه. سامحني، انت كانسان في جزء منك مسير مش مخير. ممكن تدي لك الحياه في بدايه حياتك شويه دقيق وشويه ميه هعملهم رغيف عيش. طب ادتني دقيق وميه وبيض، ده انا كده ممكن اعمل بيتزا بقى ولا حاجه. طب ادتني دقيق وبيضه ولبن، لا ممكن اعمل كيك. شطارتك في ايه؟ العنصر البشري بتاعك، انت هتعمل ايه بعد ما خدت المعطيات؟ في واحد بيعمل من فسيخ شربات، وفي واحد تاني بيجزر برجل حمار. ايه بالرجل دي؟ برجل حمار. اذا الحياة انت ما اخترتش تديك ايه، بس ادتك الحق انك تختار تعمل بالعطايا ديت ايه بعد كده. طيب ده الاستاذ سميح قال ان النجاح والاجتهاد دوت مش كبير، ده 60% توفيق او حظ. الحظ بيجي لمين؟ مش هيجيلك وحضرتك قاعد في البيت نايم، لكن كل ما بتجتهد اكتر، كل ما بتسعى اكتر، كل ما الحظ بيجيلك اكتر. في ناس عرفوا الحظ ان هو وجودك في الوقت المناسب في المكان المناسب وفي اللحظه المناسبه. الله، طب ده هيحصل ايه غير لو كنت مستعد، غير لو كنت مجتهد؟ كلما انت اجتهدت اكتر كلما صرت محظوظا اكتر. طيب هتقول ايه بقى في الموضوع بتاع لو كان الثراء بقدر التعب لبات مش عارف البعير ولا الحمار على سرير من ذهب؟ ده الراجل الكناس بيشقى من صباحية ربنا لاخر اليوم مش عارف بياخد شوية ملاليم، بياخد ايه 1000 جنيه. ده انا اعرف دكتور بشري دخلت عنده 10 دقايق بعد ما اتلطعت بره في العيادة ساعتين وخد في لحظة 2000 جنيه او 1000 جنيه او 1000 ونص. الله، فين العدل؟ لحظة واحدة يا استاذ، هو عامل النظافة ده مع كل الاحترام والتقدير له تعب قد الدكتور؟ ده الدكتور دوت خد تعليم اساسي كام سنة؟ 6 و6 12. طب ده الدكتور دوت خد بعد كده في الطب كام؟ 7 سنين دراسة الطب. طب ده بعد كده سهر وبات في مستشفيات وطبق. ده بعض الاخوة الاطباء يا عيني بيتعبوا جدا وبيرهقوا جدا وبيضعفوا جدا لدرجة ان في بعضهم صحته ما بتستحملش ومجهوده بيخليه.
يعني انتوا تسمعوا قصص صعبة عن حياة الأطباء ازاي بتكون صعبة في البداية، وبعد كده خد خبرات طويلة واشتغل كتير على نفسه وذاكر كتير. ده كان في وقت مثلا عايز غيره كان بيرتبط، كان هو ساعتها سهران بيذاكر بإيده وبيطبق في مستشفى وبعد كده بيشتغل في مستشفى. الله. فالراجل ده الدقيقة بتاعته مش مجرد دقيقة، دي وراها تاريخ طويل خالص. بتقارن ايه بايه؟ لا، الطبيب اللي بياخد 1000 جنيه في لحظة تعب اكتر. هو لو ما كانش عنده خبرة كبيرة بكتير وعالية بكتير حضرتك ما كنتش رحت له واستنيته. اذا هو كان يستحق التعب ويستحق، يعني ما جاتلوش بالسهل. طيب هتقول لنا ايه بقى يا عم في موضوع ماسيو؟ دي حاجه شفناها طول عمرنا. يبقى واحد غني ربنا يوسع عليه اكتر، يبقى واحد يعني فقير ومش لاقي الحياه ما تديلوش. تقول ايه بقى في موضوع تاثير ماسيو دوت؟ من له يعطى ويزداد. الموضوع سهل بتاع ماسيو ده خالص وبسيط جدا. تخيل حضرتك رجل اعمال، تخيل عندك في بلد واحده 2 سوبر ماركت. تخيل ان انت عينت مدير لكل سوبر ماركت فيهم. ماشي، جه سوبر ماركت فيهم وليكن سوبر ماركت الف، المدير بتاعه كان شاطر وخلى مبيعاته تتضاعف. طب سوبر ماركت ب التاني المدير بتاعه كان خيبان، مبيعاته قلت. طب انت كصاحب سوبر ماركت هتعمل ايه في اخر السنه؟ هتيجي للي مبيعاته زادت وتبقى عايز تكافئ صاحبه او مديره، واللي مبيعاته قلت واتدهورت عايز تجازي المدير بتاعه. مش هتبقى غلطان كصاحب عمل لو خدت اداره السوبر ماركت الاولاني واديتها لمدير السوبر ماركت الاولاني الايه الناجح. يبقى بتاع السوبر ماركت الاولاني دوت بدل ما كان بياخد مرتب واحد، الناجح ده هياخد مرتبين. طب والفاشل؟ لا، هيترمي في الشارع. سامحني، من له يعطى ويزداد، لانه كان له فايه خد اكتر. طب الفاشل ناخد منه اللي كان عنده وما يبقاش عنده ايه حاجه خالص. وفي مثالين غراب جدا، محمد صلاح والسير مجدي يعقوب او الدكتور مجدي يعقوب. محمد صلاح دوت راجل ما عندوش واسطه، يعني باباه مثلا مش مذيع كوره ولا لعيب كوره قديم، لا ده راجل ولا حتى عنده ميزه جغرافيه. ده راجل كان قاعد في قريه جنب طنطا، مش مثلا راجل قاعد في القاهره جنب النوادي ولا بتاع. طب الراجل دوت دلوقتي حالا ازاي يتفوق، ازاي يوصل؟ لو كان الموضوع حظ، لو كان الموضوع ربنا اداله حظ ووفقه في حاجات، ولكن كان مجتهد وكان بيتعب وكان بيسهر في التمرين وكان بيسافر ده هو قال بنفسه انه كان بيجي في ايام يا عيني بعد ما يتدرب ما يبقاش معاه فلوس ياكل وهو مروح، فيجيب طبق كشري مش عارف بجنيه ويحط عليه شطه كتير عشان الله. ايه المعاناه دي؟ من رحب المعاناه دي ولد النجاح. وانت بعد ما بقيت لاعب شاطر يا محمد يا صلاح عملت ايه؟ في لعيبه كتير سامحني على فكره مصريين واجانب بعد ما بيحط رجله على اول سلم النجوميه خلاص ما بيكملش. عندك مارادونا انحرف خالص وباص خالص. عندك لعيبه كتير بعد ما بيوصلوا للمجد والعربيات والشهره والفلوس ما بيكملش في التمرين بنفس الاجتهاد. مش كل الناس بيبقوا كريستيانو، مش كل الناس في ناس خدوا موهبه على فكره اكتر من محمد صلاح. مش عايزين نذكر امثله ولا اسماء عشان يعني ما نزعلش حد، لكن قال يعني قناه مقطعه المشاهدات والبتاع عشان تزعل حد، يعني ما علينا. لكن في ناس ممكن يبقوا اكثر موهبه لكن ما كانوش اكثر اجتهادا ولا اكثر ولا اكثر انضباط. مجدي يعقوب دوت عمل حاجه غريبه جدا انا ما كنتش اعرفها. تخيل هو في حياته بعد ما سافر بره كان عنده فرصه انه يشتغل في امريكا بمرتب افضل وظروف عمل افضل وفي مكان افضل. يقول لك لا هسيب امريكا وارجع ارياف لندن، يعني مش رايح حتى لندن، لا ده رايح بلد ارياف كده متهرفه في انجلترا. بتعمل ايه يا عم مجدي في الحته المتطرفه دي؟ لا اصل انجلترا دولت هيعالجوا الناس ببلاش، لكن امريكا دولت هيدوني فلوس احسن، لكن بيعالجوا الناس بفلوس والموضوع انساني اكتر في انجلترا. بذمتك انت لو والد مجدي يعقوب وجالك قال لك انا سبت فرصه ظروف عمل احسن ومرتب افضل وكل حاجه افضل عشان اخدم الانسانيه، هتقول له ايه؟ هتشجعه ولا تقول له بس يا يهبل ارجع المكان الافضل مهم مستقبلك الناس البشري؟ تقول لك ليهم رب اسمه كريم، التفت انت لمصلحتك، التفت انت لمستقبلك. لكن اللي عمله مجدي يعقوب كان غريب جدا. مجدي يعقوب كان راجل امين جدا، قال العلم اللي خدته دوت انا عايز اخدم بيه البشريه، مش فارق معايا الفلوس، مش فارق معايا الشهره، مش فارق معايا اي حاجه. بالتالي اللي هو عمله دوت ربك كريم، ما عداش على ربنا ببلاش بقى. الراجل ده انا هكافئه، الراجل ده ضحى من اجل سبب انساني، انا لازم اديله الحاجات اللي هو ما جريش وراها. ده انا هديله الفلوس وهديله الشهره وهديله كل حتى الطموح العلمي اللي هو عايزه، حتى التجارب اللي كان نفسه يعملها. لان مجدي يعقوب كان الموضوع عنده مش مجرد معالجه بشر، هو كان عنده شغف ورغبه ان هو يجرب حاجات جديده ويعمل تجارب ويعمل بريك ثروز علميه. ربنا اداله كل حاجه اللي طلبها واللي ما طلبهاش. وانا سعيد بمثال مجدي يعقوب ده قوي، لان
تعرف انا متابع جيد لبرنامج الدحيح. الدحيح عمل كام حلقه عن اشخاص ناجحين، والاشخاص دول مع الاسف كلهم ليهم سجل من انواع نسميها ايه، انتهازيه شويه، براجماتيه شويه، ايذاء حتى الاخر من اجل انه يوصل لاهدافه. يعني شوف حلقه الراجل بتاع برج ايفل، يبين اسمه ايفل، شوف الراجل ده عمل ايه. شوف حلقه توماس اديسون، شوف الراجل ده كان بيعمل عشان يحقق اهدافه. الناس دي كانت ممكن تدوس على اي حد عشان توصل لاهدافها. مجدي يعقوب يعتبر هو اول مثال يجيبه عن حد نجح من غير ما يدوس على رقبه البشر. طب هتقول ايه في الجزئيه بتاعت ان الواحد ممكن يورك هارد بدل ما سمارت فما يوصلش؟ يعني انا اشتغل بشغل فاعل بس في الاتجاه الغلط، لكن واحد باقل مجهود بس بيتصرف بذكاء، بيعمل بذكاء، يسبقني. هقول لك يا صديقي، مش هتعرف تورك سمارت غير لما تورك هارد الاول. ما هو انك تعمل حاجه باحترافيه باقل مجهود دي عايزه خبره، والخبره منين غير هتيجي لما تشتغل الاول بشكل مش صحيح، شكل خاطئ، وبعد كده عينيك هتتفتح ازاي تعمل الحاجه باقل مجهود. ده نوع من الذكاء المهني اللي مش هتجيبه غير بالخبره، عشان كده الخبره تسوى ايه؟ تسوى فلوس. في الاخر بقى خالص، اسمح لي ادي لك هديه ناس كتير قالوها واتكلموا عنها، وهي لو انت بقى نتكلم عن النجاح المادي حصرا، دي تعتبر شورت كات سريع جدا للفلوس. ايه لا يمني عليه بسرعه؟ ارجوك قولهولي. العمل الخيري، جزء من فلوسك يروح لاخواتك البشر في عمل خيري، في صوره تبرعات، في اي حاجه انت عايز تعملها. طب اطلع جزء، اطلع نسبه قد ايه؟ صدقني هي يختلف فيها الناس. يعني في صديق ليا مقرب بيطلع 20%، ربنا رزقه مثلا بمرتب 5000 جنيه، اذا في 1000 جنيه هيروحوا لناس غلابه، يجيب فلوس لحد واحد يفك ضيقته، يجيب لحد هدوم، يجيب لحد اكل، يجيب لحد علاج. هو هذا قانون. سمعت احمد نجاتي من يومين كان بيقول ان هو قال واحد بيقول له عندك 100000 جنيه استثمرهم في ايه يا نجاتي؟ فنجاتي قال له طيب تلت ذهب؟ قال له ماشي. وتلت تحطه مثلا في استثمارات في بورصه ولا حاجه؟ قال له ماشي. قال له والتلت التالت تدي ربنا، هيجيب لك قد اللي فات ده كله. طب ده 33%، ده نسبه كتير عليا. ابدا على قدك، ابدا ب 20%. ده كتير عليا، ابدا ب 10%. المهم انك تبدا. وعلى فكره بين قوسين، مش صح انك تبدا برقم عالي لو انت يعني ما جربتش فكره العطاء ديت، لان مش معقوله انت ما بتروحش الجيم واقول لك بقى تعال روح جيم تقول لي ماشي، اخدك اول يوم الصلاه اقول لك ارفع 100 كيلو، لا ده انت هيحصل لك مشاكل. ابدا واحده واحده، اتدرب، جرب الاول، دوق طعم الموضوع، جربه وشوف هيجيب همه ولا لا. جاب همه ابقى فكر تزود الشريحه اللي انت ايه كاتبها مع ربنا. غير كده خليك على شريحه اقل. النمو البطيء افضل. نرجع لمثل الجيم تاني، حد عضلاته تنمو في يوم وليله ولا بتاخد وقت على ما تتبني؟ هتقولي اه طبعا بتاخد وقت. لذلك انت برضو لما تدخل في العمل الخيري بتاخد وقت. على فكره ده نوع من المجهود، انت بذلت مجهود واديته ربنا. ربنا يعني هقول لك كلمه كانت بتقولها جدتي، تقول لك ما يباتش مديون ابدا. وجدتي كانت بتقول كلمه تانية، كانت بتقول اللي طالع منه مش منه، يعني اللي طالع من فلوسك للخير مش منها هتزودها. كل الناس اللي جربت هذا الموضوع اكدوا على هذه المعلومه، ودي على فكره الطريق المختصر الوحيد للثراء، مفيش غيره. تاني حاجه لازم حضرتك تعملها هي انك تبقى امين زي مجدي يعقوب. ايه امانه مجدي يعقوب ديت؟ يعني في مهنتك كون انسان امين. يعني ايه؟ مش فاهم ايه اللي اضافته يعني فرض حضرتك مثلا شغال اي شغلانه، ولتكن مثلا بقال، عندك 2 منتجات، منتج بتكسب فيه كتير ومنتج بتكسب فيه قليل، وفاضل الاثنين نفس الكفاءة. لما زبون يسألك اجيب انه، انت كتاجر شاطر لازم ترشح له المنتج اللي بتكسب فيه كتير. طب انا لو كتاجر امين هقول له الاثنين زي بعض، خد ده ووفر فلوسك، مش هلبسه المنتج الاعلى عشان ليا فيه هامش ربح اعلى. الحتة ديت على فكرة هتدور الايام وهيكتشف الراجل ده والزبون ده ان انت راجل امين، ان انت راجل مش بتهمك مصلحتك وخلاص ولا الفلوس وخلاص. طب انا مثلا شغال اي حاجه، شغال محامي، ممكن برضه اوفر على العميل بتاعي. انا مره الراجل جالي لصيانه الفلتر، قلت له انا عايز اغير كذا وكذا وكذا. قال لي عايز تغير ده ليه يا بيه؟ لا دي سهله اهي، الحنفيه اللي بتخر، راح جايب حته مش عارف ايه لفها عليها وخباها وبتاع، الحنفيه اتصلحت. انا عايز اغير الممبرين، قال لي ممبرين ايه يا بيه؟ بص مش عايز يتغير. واحد غيره كان ممكن يجي لي انا اقول له ما اشتكيش من اي حاجه، يغير لي الممبرين والحنفيه والبتاع. الراجل ده انا كنت جايله بشكاوي، يعني زبون جاهز. قال لي لا لا لا، بدل ما كنت هدفع له 500 600 جنيه يومها دفعت له 50 جنيه. هذا الرجل امين. يمكن صاحب المحل اللي هو شغال فيه يزعل منه من موقفه، ولكن امانته ديت هياخد مقابلها، مش هتروح عند اللي خلقه متشلاله. من له يعطى فيزداد. تعال نفهمها بطريقه تانية، من له ايه؟ من له امانه، من له اجتهاد،
ده اللي بياخد وده اللي بيزيد. دوشتك وطولت عليك، ولكن على فكره اقول لك سر صغير، انا في اول الحلقه دي ما كنتش متخيل اني اكمل 3 4 دقائق كلام، لكن مجرد ما بدات اكلمك قلبي اتفتح لك، اذ كاني اعرفك من زمان وقعدت اكلمك كتير. سبسكرايب بقى عشان العشره ما بيننا تدوم، واشوفك الحلقه الجايه على خير، وسلام.